السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي كاملين تكونوا بخير وعلى خير. انا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. عواشر مبروكه ورمضان مبروك، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو كاملين يا ربي. كيف ما كتشوفوا في الفيديو اللي كان قبل، كنت شاركت معكم انني غيرت الصباغه ديال الحيط ديال الصاله، ودابا غادي نكمل على الفيديو باش انني غادي نفرشها. في الاول كان عندي فرش اخر ودابا غيرته، درت هذا ديال الخشب. كان في الاول عندي غير داك l'éponge العالي، صراحة ما عجبنيش، واخا كنت درته غير مؤقت، ودابا درت هذا ديال الخشب. صراحة كتبان شي حاجة، يعني شي حاجة زوينة، يعني شي حاجة مغربية تقليدية، داكشي الصراحة يا سلام. ودابا غادي نشارك معكم الفيديو، كنتمنى انكم تقبلوا عليا، وهذا ما كان. يلا نخليكم معايا. وكيف ما كتشوفوا انا هنايا راني يلاه كنت بديت غنحط وانا نوقف، قلت حتى نصور من البداية. كنت غنصور شوية بشوية يعني تنفرش، ولكن قلت غنشارك معكم كلشي من البداية. في الاول كيف ما كتشوفوا حطيت هذيك القنتيه تما كينيت هي والسداري ديالها، وهنايا جففت وداكشي ومسحت. ودابا عاد باش غادي نفرش، اول حاجة نفرش الزربيه هي الاولى، عاد باش نبدا نحط في السدادر كيف ما كتشوفوها هما راه حطاهم هنايا. وكذلك غادي نقول لكم حتى الاثمنه ديال هادو اللي كاينين هنا في اسبانيا، بالنسبة للناس اللي بغى يفرش، ولا بالنسبة للناس اللي بغى ياخذ غير فكرة، ويعني ولا اللي ما كيعرفش الاثمنه ديال هنا. هذا ما كان. ودابا خليكم غادي نبدا نفرش ونهضر معكم. Hola a todo el mundo que nos esté viendo, hoy vamos a remodelar el salón. وهنايا غنفرشو الزربيه كيف ما كتشوفوا. انا راه اختارت ان الزربيه تجي غير في الوسط ديال السدادر، ما تكونش مخشيه تحتهم، باش في حالتي الا بغيت نهزها ولا بغيت نسوسها ولا شي حاجة يعني ما تعينيش باش انني نولي نهز السدادر كاملين، فهمتوا؟ يعني غنجر غير واحد شوية من تحت السدادر وصافي. وكيف ما كتشوفوا اختاريت هاد النوعية هذه ديال الزرابي اللي خفيفة، ماشي بحال دوك الثقال، يعني خفيفة هذه في الصابون، خفيفة في كل شيء. هذا ما كان. وكيف ما كتشوفوا اختاريت هاد النوع هذا ديال الزرابي اللي كيجي هكا خفيف، ماشي دوك الثقالين صراحة، يعني هادو دوك الخفاف كيف ما كتشوفوا ها نتوما دوك الخفافين، باش حتى لا بغيتي تصبنيها ولا شي حاجة ما كتاخذش منك واحد المجهود، وبالاخص هنا في اسبانيا يعني ما كاينش عندك اصلا انت فين تصبنيها الا بغيتي تصبنيها. هذاك الشيء علاش اختاريت هاد الخفاف، باش حتى فين ما بغيت نخمل ولا شي حاجة تجيني ساهله. ودابا غادي نكملوا. ودابا كيف ما كتشوفوا حطينا هذا الخشب، هذا هو الاولاني. Ahora hemos puesto estas maderas. دابا غادي نجي هكا باش نشدو كامل. كيف ما شفتوا انا راه اختاريت انني ندير غير هاد الثلاثة هادو صافي، يعني جلسه صغيرة وصافي. اصلا ما كيجي عندنا حتى شي واحد باش انني غادي ندير الصالون كامل نعمرو، اختاريت ندير غير هاد القنيته هادي بحال هكا، وراه تبارك الله راه كبيرة يعني. والجهة الاخرى غادي ندير فيها واحد salle à manger، صراحة شي حاجة تقليدية مغربية، يعني شي حاجة زوينة بزاف. المنظر ديال هكا بالخشب احسن من السدادر عاديين. كيف ما قلت لكم اختاريت غير هاد الجلسة بحال هكا بركة كافيه، بالاخص حنايا كيف ما كتشوفوا هنا في الغربة راه ما كاينش اصلا اللي غادي يجي عندك ويسولفك، يعني غير هادي راه الله يجعل البركة وصافي. وهنا كتشوفوا حطيت السدادر ولمطهم. وهنا كيف ما كتشوفوا انا راه الصاله مازال ما كملتهاش كاملة، مازال خاصني دوك الخديات الصغار. واحد جات ومازال خصاني دوك الخديات لي طوال، غير لحقاش ملي قرب رمضان قلت صافي ضروري خصني نفرش الصاله، واخا راه مازال ما كملتهاش، ولكن من بعد. المهم انني دابا في رمضان بغيت نفرشها ونشوفها هكا مقاده. كتعرفوا رمضان كيجيو الضياف، كتعرضوا على الناس، يعني ضروري خاص تكون الصاله نقية ومقاده. وهنا بعد ما ساليت كل شيء الصراحة يعني شي حاجة كتكون نقية ومرتبة، تكون شي حاجة زوينة بزاف، كتحسي براحة نفسية يا ربي، صافي كتكون عندك الكانه لكل شيء. هنا كيف ما كتشوفوا راه انا درت هاد الزربيه في القهويه على حساب ان حتى الفراش فيه دوك الوريدات في الجنب وفي الوسط نفس اللون ديال الزربيه. دابا في الفيديو ما بانش مزيان، ولكن في الواقع راه كيبان assorti مع الزربيه، الصراحة جاو زوينين. وكيف ما كتشوفوا انا قبل كنت بغيت ندير زعما فوتويات، زعما شي حاجة غير صغيرة باش ما نبقاش معمره الصاله وهادي، وبيت باش تبقى ليا واحد البلاصة في الصاله، يعني واحد l'espace اللي ندير فيه مثلا salle à manger وداكشي. هذاك الشيء علاش كنت غندير فوتويات، وانا نقول علاش من الاحسن انني ندير فراش تقليدي بحال هكا، يعني صالون مغربي، وفي نفس الوقت يعني نديرو غير صغير ما نديروش كبير بزاف. وعلى هذاك الشيء علاش انا درت هذا الشكل هذا هكا، درت غير ثلاثة سديدرات من الاحسن وباركه، اصلا هادو كافين. والجهة الاخرى راني درت فيها الطابله بالكراسه ديالها، وكتبقى هاد الجليسه هكا زوينه، والجهة الاخرى كنجلسوا ناكلوا فيها وداك الشيء. وهادي بحال هكا غير ملي كنكونوا جالسين كنتفرجوا ولا غير جالسين، وبلاصه ديال الماكلة راها بلاصة ديال الماكله. وواخا كيف ما قلت لكم راني مازال ما كملتوش، ولكن نخلي من بعد ان شاء الله الا مشيت للمغرب نعاود نقاد واحد اخر، علاش لا. ومن بعد اصلا راه باقي غادي نكمل هادو، باقي خاصني ديك الخديات الصغار مربعين، وباقي خاصني واحد الشكل اخر طويل كيجيو حتى هما صغار. وهذا ما كان، وكانت هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم. بغيت نكمل معكم الفيديو ديال قبل ونخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا بزاف لكم.